وتدخل المضمرات في الماضي وأخواته. وتدخل المضمرات المرفوع والمنصوبة أي تتصل. وتدخل مرفوع شرعي لنا. وتدخل المضمرات المرفوعة والمنصوبة نعتكون ولا مضمرات. هي مجرورة على ما أن المرفوعة والمنصوبة مجرورة ما أن ده يلا بالطورة. مجرورات أو مجرورات يلا تدرجونه. يا كل متوقع كل جمع مؤنث كل جمع مؤنث هذا عندي إن قومي تجمعوا نوكل زمخشري وبقتل تحدثوا لا أبالي بجمعهم كل جمع مؤنث بالتالي مؤنث يهون عندهم فرد نتكمل ماذا أنت نقول سنه من السوء أجر ما سنكرر لاختلاف العوامل عوامل جمع تسين الداخلات كلها هي لاختلاف العوامل الداخلة لا نقدر نقول كل جمع مؤنث ولنا كل جمع مؤنث هنا وتدخل المضمرات المرفوعات والمنصوبة أي تتصل وإنما عبر عن الاتصال بدخول ليتناول المستكين من المتصل. ليتناول المستكين من المتصل. مستكين مالك مستكير مالك من المتصل إذ المبادرة إذ المتبادر من الاتصال اللغوي هنا. اتصال لغوي له اتصال اصطلاحي له. اتصال لغوي زي ما بلن قالوا قصة طلوع اللون لغة نادين. اتصال دم اصطلاحا كهونه مستكين منه. متصل نو اصطلاحا متصل من له متصل. في الماضي وأخواته من الأفعال وأما الصفات فيدخلوها المرفوع والمنصوب كالأفعال والمجرور أيضا. هاي كالأفعال والمجرور. كالأفعال والمجرور. وأما الصفات المرفوع والمنصوب كالأفعال هذا. عند أفعال قبل اللي عندي صفات شنو كالأفعال مرفوع ومنصوب ولا مجرور ولا صفة سهول. لمن صفة سمنه جر منه يسر رفعنا نسب الساعة يكارا جزمي منه يفعل اللي بالشاء يهلن بيمسكنا ولا تشبه حروفه إلا المنصوب والمجرور والأسماء المشتقة يهلن مجاوزة أربعكم أين مستقيم لك هنيون والأسماء إلا المجرور أيوه هاي إلا المجرور وهي أي جمع المضمرات ترتكي إلى 60 نوعا وإنما حصل في هذه أنها مضمرات في الأصل ثلاثة. أحدها مضمر مرفوع وثانيها مضمر 60 لفظا ل90 معنى 60 لفظا ل90 معنى. ما معنى كذا يرسل يقال منه سلالة. وثانيها مضمر منصوب وثالثها مضمر مجرور وإنما إن حصلت في الثلاثة لأنها كناية عن المظهر وهو إما مرفوع أو منصوب أو مجرور. لا مظهر كل ضمير يا مظهر كناية. السوء علينا مننا هو أنت علينا مننا أنا أنت هو ضمير لا مظهر كونه كناية ودم السوء مرفوع ماله منصوب ماله مجرور ماله صوست بصوست لهن يسمي. ثم يصير كل واحد منها أي من تلك الثلاثة الاثنين متصلا أو منفصلا. كذا دم صوست أهون بهولت لهن يسد سليلة يقدم ولد هو اثنين نزوي تسالهم في سؤاله كلهم ويمتصل ومنفصل سلمهن. ما مالتنا متصل مالت راس كيلو ما ينقر مالتنا منفصل راس كيلو ما ينقرنا. نظرا إلى اتصاله. أيوه. فكذا الكناية عنه إما مرفوع أو منصوب أو مجرور أي يتصل كل واحد منهما وانفصاله. لأنه إذا استقل في التلفظ فمنفصل وإلا فمتصل. راس كيلو من ينقر هنا من دينه منفصل. ليلا قا تقتلون جمع ينقر هنا مثلا إياك إياي هو هي بنل من دينه هو هي بنل منفصل ነው ራስን ትነግሯለህ በሱ ነገር አለ እንዴ አትናገር
تدريب الاثنين أي المتصل والمنفصل في الثلاثة أهون هو بسوست مرحبا أي المرفوع والمنصوب والمجرور أي اجعل كل واحد من المتصل والمنفصل مرفوعا ومنصوبا ومجرورا وهذا أي جعل كل واحد منهما كل واحد من المضروب كل مضاف إليه أي جعل كل واحد من المضروب مثل المضروب فيه وهو معنى الضرب فليكن على ذكر من كالو ضرب مالت يفسر تكونه جعل كل واحد من المضروب مثل المضروب فيه قالوا هو معنى الضرب ነው ይሄ ማባዛት እኮ የሚባለው ነው እኛ ማባዛት መቼ እንደነማር እንፈልጋለን በአሁኑ ጊዜ ይሄን እንዳረሳው በየቦታው እኮ ነው ይጠቅማል مرحبا እንዴት ሊሆን ነው حتى يصير المجموع الحاصل من الضرب ስንት ይሆናል ሁለት በሶስትን ማንም ያቀተዋል አሁን አንዱ ثم أخرج أنت من الستة المجرور المنفصل حتى لا يلزم تقديم المجرور أي جواز تقديمه هنا على الجار فلا يقال زيد بها يبال بل يقال بزيد حاء الثلاث لبيهم እንግዲህ ብቻውን ስለማይነገር እንጂ ደግሞ መካረግ ነው እንትና አለ ዘይድ ራሱን ሲቻል ቃል ሆነ يعني لما يحتاج إلى التقديم والتأخير في الضمائر بحسب المقام وضع الضمير المنفصل لهذا أيوة إذ هو الصالح له دون المتصل أقول هنا أهم جد لقنا فبقي لك من تلك الستة بعد إخراجك المجرور والمنفصل منها 5 أيوة عمست هنا قليلا كسدسته انت منفصل هنا مجرور منفصل هنا كمجرش هنا يمጣውና ነው እንዴት አሁን ለምሳሌ ይሄኛው ቢዘይድን ብንል መጅሩር ሙንፈሲል የሆነውን ስንቀንስ የቀሩት አምስቶቹ ናቸው እነማን ናቸው እነሱ መርፎና ሙተሲል እኮ ነው መርፎ ሙንፈሲል መንሱብ ሙተሲል ከዛ ደግሞ መንሱብ ሙንፈሲል ኩል እንል ነው አይዋ ወመጅሩር ሙተሲሉን እሱም እንትን አለ እኛ የጣልነው ማንን ነው መጅሩር ሙንፈሲል ነው አሁን ቀጥለው ከሚቆጠሩት ባል ነው መጅሩር ሙተሲል ነው መጅሩር ሙተሲል ከምትቹ ነው መጅሩረን ሙንፈሲል ግን እሱን ቀንሰና ከዚህ ላይ 5 مرفوع متصل ومرفوع منفصل ومنصوب متصل ومنصوب منفصل ومجرور متصل ثم انظر إلى المرفوع المتصل وهو يحتمل 18 نوعا هون هنا بحسب اعتبار المراتب العرفية 6 منها في حق الغائب والغائبة مع الغائبة كل مفرد هنا تثنية هنا جمع هنا تمركزوا أهون 6 لغائبنا لغائبة هنا كل منهما وفي تثنية كل منهما وفي جمع كل منهما 6 منها في حق المخاطب مع المخاطبة كذلك عندما هون أيوة 6 في الحكاية لا حكاية من هنا لمتكلم ثلاثة وثلاثة لها فمجموع 6 8 أيوة 18 3 6 سنتنا 6 جمع نوادي ليه 6 أهون 60 6 تالو أهون 3 6 18 واكتفى ب18 معنا ب5 من وجه 6 في الغائب والغائبة باشتراك التثنية فيهما نحو آية توصل هي لبس النهي انت نحو 10 معنا ب5 يعني من 18 معنا ب5 انت ده ب5 من الألفاظ يكونوا معنى نكويلو واكتفى من 18 معنى ከ18 ማዕናዎች ማዕናው ከተሚዝ ነው ከ18 ማዕናዎች በአምስቱ ቃሎች ተብቃቃ አሁን 18 ማዕና በስንት ቃል አገኘ በአምስት ቃል الغائب والغائبة باشتراك التثنية الأولى أن يقال باشتراك التثنيتين هو التثنية أنا يلن تثنية كوال يلن هو التثنية كوال يلن يغائب لن أدين دي تثنية يغائبة تثنية يلن لقلة استعمالها እንግዲህ ተስኒቱ غائبና غائبة አንድ የተደረገው ለምንድን ነው አሊፍ አይደለ እስትራኩ ግን ለፍዝዬ ነው استعمال ቀላል ስለሆነ
ضرب ضربتا تاء እኮ ضمير አይደለም حرف التأنيث ነው ضربታ አልነበረ አሁን የታء የመጣው ተأنيث ነው بالتالي አሊፍ ነው ሁለቱም የሚለይ ضرب ضربتا ولا اعتبار للتاء في التثنية لغائبته ايوه لأنها ثابتة قبل التثنية ايوه بل ضمير هو الألف فقط ولا دخول للتاء في الاختلاف الضمير بخلاف ضربت وضربت وضربت وأنت وأنت وأنتما وأنتم حيث عدت الثلاثة أول ألفاظ متعددة باعتبار اختلاف الحركات وإن كان الضمير في الكل التاء وإن كان الضمير في الكل التاء فقط وكذا عدت الأربعة الأخيرة ألفاظ متعددة وإن كان الضمير في كلها أن فقط مرحبا لأن اقتران الأمور الخارجية المتميزات لأن اقتران الأمور الخارجية المتميزة من الحركات والتاء وغيرهما من هذه الألفاظ إنما هو بعد وضع الضميرين عن التاء وأن فيكون لها دخل في اختلاف الضمائر لكل استعمالها هاي التسمية فلم يبالى بالالتباس فيما قل استعماله هاي أنا هنا أنا من ضمير أنا نكون لكن ليس اسمه ألف كل تزين اللفظ أنا سن يالله ألف أنا سن يالله ألف كل ضمير اللفظ ألف لتزين اللفظ صحف ستين دامر لنا أنا علينا من نربنا نبصم أنا نبمكم أنا نمنل الجهل ألف لله يتبع ألف أن تجهل أيوه لك ታውቁ ضربታ እንደለው ነው ከዛ ቀጥሎ ወአን ብሎ ነው ይላል አነ ሲባል ضربت ብትሉ አና እንደሚሆን لكن تسمع عليها ማለት ቂለተ ኢስቲማል ስላለ የጋራ የተገለገል ነው መገልገሉ ይሄንን ተስኒያን እንደና ጥቂት ነብይ ይቀላል ነው ኢስቲማሉ ያነሰ ነገር ላይ ኢልቲባስ መምጣት ስጋት የለም ደውመን ለምንለየው ለምንድን ነው እንዳይመሳሰል ነው መገልገላችን ካነሰ አልፎ አልፎ ለምንጠቀመው ቃል ቢመሳሰልን ችግር አለ አሁንም ኋላ ምን ሲሆን ኢልቲባስ ቢኖር ችግር አለ ቂለተ ኢስቲማል ስላለ ኢልቲባሱ ፈለም ይባል እኮ አለ ፈለም ይባል ቦታ አልሰጠነው ኢልቲባሱ ሙባላ የለም احيانا من تقموا قالوا وكذلك اكتفى بخمسة من الوقت في تملكتوا بامسو مخاطبانا مخاطبه تسنياوي غارا هونو ضربتما فيهما نكمنا فيهما واكتفى في الحكاية بلفظين حكاية المفرد للمتكلم حكاية هو اللي راسه لسويه ማለት ነው ضربت فيهما لا هلت سون ايوه ضربت فيهما ما في المخاطبة في حكاية في المرأة وفي الرجل ማለት አይደል ضربت عليه ሁለት ስም حكاية ما تكون تحدث عن النفس ማለት ነው እዚህ ቦታ ላይ نحو ላይ የምናስበው አይደለም حكاية تحدث عن النفس لأن الشخص المتكلم يرى أي يبصر في أكثر أحواله نوك أيه متكلم يفلت ما عنده راح سيديوم ضربته وديوم ضربته ያሉት ለምንድን ነው متكلم ብዙ ጊዜ ይታያል ወይ ይሰማል ስታዩት ወይ ሲሰሙት ደግሞ ማን እንደተለይታለሁ እንጂ ለሙዘከሩ ሌላ ይተለይቃል ለሌላው ደግሞ ይተለይቃል ይሆን አይባልም የሚያስገድን የለም فيعلم حاله من الذكرة والأنثى ይሄ ነው ذكرنا أنثى ይለያል أو يعلم بالصوت أنه مذكر أو مؤنث واشتباه الأصوات في غاية القلة فلا اعتداد به إذ نادر ነው አንዳንዱ ተላጋጥም ይችላል ወንድ ሆነ ሴት ድምጽ ያለው ነው أو بعكسه ይሄ ናዲር ነው والنادر لا ነው አስሉ ፈርቅ መኖር ነው فألغى اعتباره انقدر اعتبار التذكير والتأنيث لقلة فائدته وأما إلغاء اعتبار التثنية والجمع فلعدم وجود شرطهما في اللفظ شرط تجمع የትኛው ሸርጥ ነው አሁን አንድ ቃል ነው ለሁለቱም ያለው እንዳንል ተስኒያ ላይ እንደሚታወቀው ሁለቱም አይነት መሆን አለባቸው እንጂ የተለያየ ነገር ተስኒያ አድርገው እናገራለሁ ብትሉ አሁን መሐመድ እና ሰይድ ነው መሐመደይኒ ማን አስበው ነው መሐመድ እና ሰይድ አስበን አይሆንም መሐመደይኒ ለማለት ሁለት መሐመድ መሆን አለባቸው
ሰይደይን ለማለት ሁለቴ መሆን አለባቸው ተስኒያ የሚደረግ ነገር በቃል መገኘት አለበት ስለዚህ ማለት ነው ለዛ ብሎ እኮ ዑመረይን አቡበክርና ዑመርን በማሰብ ዑመረይን ሲባል ይሄ ተግሊብ ነው አበወይን መሰለን አሁን አብና ኡም ነው አበወይን እንላለን ይሄ ተግሊብ ነው እንጂ የተስኒያ ሸጣ ማለት አይደለም ሁለት ማን ይቀም አለበት እዚህ ቦታ ላይ ግን እኮ እንደሌለም وهو الاتفاق الاسمين والاسماء في اللفظ لانه اذا قيل فسل انتما قلت يا زيد وانت يا عمر يا عمرو وكذا في انتم قلت انت يا زيد وانت يا عمرو وانت يا خالد واما اذا قلت نحن وأردت المثنى قلت لك فصل قلت أنا وزيد تفصيل ما هنا أو أنا وأنت أو أنا وهو وكذا إذا أردت المجموعة فقيل فصل قلت عمرو وليس كل أفراده أنا فلما لم يمكنهم إجراء تثنيته وجمعه على ما أجري عليه سائر المثنى والمجموع ارتجلوا للمثنى صيغة مثنى لراسه عندك أن توسد الاسم لنا لكونه مقدما وشركوا معه الجمع فيها للأمن من اللبس بسبب القرائن قرائن هل هي قرينه مندنو ወይ ሩእያ ነው ወይ ሰማን ارتجال እኮ አንዴ ቃል ብድግ ማድረግ ማለት ነው እስቲቃቅ አይደለም ارتجال እስቲቃቅ ተቀራይ ነው አንዴ ቃል ኢማ ሙርተጀል ወኢማ ማእኹዝ ነው اسماء الله مرتجله كثيرا ነበር ማለት ነው مرحبا فبقي لك 12 نوعا فإذا صار اسم واحد من تلك القسمة 12 نوعا አሁን ከሶስት ኤክስቲፋዎች በኋላ 6 ተቀነሰ አይደል ከ18ቱ አይዋ 12 ሆነ ነው فإذا صار اسم واحد مرفوع متصل عليه مثل اسمه 12 نوعا فيصير كل واحد منها كقرط አራቶቹ من تلك الاسماء وهي المرفوع منفصل ومنفصل متصل والمنفصل منصوب متصل منفصل مرفوع متصل منفصل እንጂ አይሆንም مرفوع منفصل እንጂ አይሆንም منصوب ግን متصل منفصل ይሆናል مجرور متصل እንጂ አይሆንም እንግዲህ እንደማይተን አለ ايوه مثل ذلك القسم الوحيد عند مرفوع متصل ማለት ነው فيحصل لك بضرب الخمسه ከስድስት የቀረንኮ አምስት አለ الباقي بس تحصل بالضرب اثنين في 3 في 12 5 ب 12